أمل حميدي، فيك تخبرينا شوي عن مايا دياب؟ مايا دياب، مايا دياب قليلة عشو هالطول هيدا كله؟ ولابستيلي كعب؟ ايه ناقصك طول لانه انت ناطحة السحاب طويل الله. عشو عشو هالكعب عشو؟ قليلة طويل الله قليلة. احلى شي الكليب اللي عملتيه، عم تركض لي بالحق. طب انه هيدا بصمي يعني لازم اركض انا وراكي؟ مشغولين عنا شغل، ما فينا نلحق لفشخاتك الكبير اسم الله حولك. بعدين انت قايلة جمهورك، يعني الناس بدها تعرف عنك، طبيعي يسألوا حياتك الشخصية. اسألها المذيعة في شي بينك وبين وائل كفوري؟ انت ما خصك، خص الناس بهذا الموضوع. طولي بالك طولي بالك، إلك جمهورك بدهم يعرفوا حياتك الشخصية، بدهم يعرفوا شو يعني، ما خصك. جاوبي بأدب، ما بدك تحكي قولي ما فيني احكي. عن جد حقيقي عصبت انا، قلبي حبل من هالفنانين، عن جد عصبت حقيقي عصبت انا. okay، فيك تخبرينا شوي عن راغب علامة؟ راغب علامة هيدا شغل لي بالي، وين ما في انفجار بيكون موجود. إيه شو كونترا؟ كان في انفجار بالهند، ايه والله زلط كنت هنيك. نزل لي على تويتر يلا يلا يلا، كل ما سمع انفجار بيكون هنيك، يعني شو كونترا هيدا؟ قلي شو هيدا؟ بدهم يلفتوا نظر العالم هيك؟ قلولي. شو رأيك بهيفا وهبي؟ هيفا وهبي طيب انه ايه، طيب بشو مشهورة هيدي؟ قلولي قلولي بشو مشهورة؟ جمالك فهمنا حلوة والناس بتحبك، بس عشو صبغتيلي شعرك احمر؟ قليلي عشو؟ موضة يعني هيدي هلا؟ موضة مجانين هيدي؟ ما خلي شعرك اسود بيعطي هيك شراسة جمال لإلك. عشو الاحمر هيدا والازرق والاخضر والهبل هيدا؟ عشو؟ قلولي طولوا بالكم طولوا بالكم. هلا بدك تخبرينا عن جو رعد. جو رعد؟ مين؟ عم تحكوني بجو رعد؟ عملتوا لي فنان هيدا؟ اسأليني عن وائل كفوري، فيروز، حدا مهم. شو مين هيدا يا عمي؟ ما قرأت لك ميمو ما يغني لي لملحم بركات، مثل اللي علقان مع الواوي بالغابة وجاي لهون ولابس لي ورق عريش، يعني شو فايت بالحاشية؟ فايت؟ عشو عم تعمل لي فنان عشو؟ قلي بين لي صوتك، بين لي صوتك. انت عم تعمل شعر عندك بالمحل، قلي لازم تغني على الشاشة علنا. احلى شي غنيته نظرة منك والسلام، وغمزني وقل لي يلا، غمزني وقل لي يلا. بدك مين يغمزك ويقول لك يلا؟ غمزني وقل لي يلا. لك ما احلاه، ما انت gay، كلكم صرتوا gay. عشو؟ عشو هذا هذا هالمحن هيدا عشو؟ هيدي اليلا بدك تنسالي اياها، بدك مين يغمزك ويقول لك يلا؟ ما احلاه. وشو رأيك بنجوى كرم؟ نجوى كرم هيدي حبيبة قلبي، هيدي شمس الغنية اللبنانية محبوبة الجماهير، هيدي صوتك حلو قوي وجبلي فهمناها هيدي. بس عشو بدك تحكي مع واحد بتقاتلي مقاتلة؟ عشو؟ عشو مسترجلي هيك؟ عشو؟ قليلي بتحكي بحقوق المرأة بتدافع عنها، ايه وين المشكلة؟ بتاكل كف، بدك تقتليها هيك بتدافع عنها انت؟ روحي نامي. ما تاخذونا فنانين حلوين، بدنا نحكي عليكم لانه انتم عايشين معنا بالبيوت، معلش عراسنا انتم، بس طولوا بالكم. لا ويا نجوى هسه ناقصك دعاية شامبو، عم تعملي دعاية؟ وين انوثتك؟ قليلي مين اللي نقاكي؟ من هو؟ قليلي. على كل حال ما الحق عليكي انت، لا الحق على اللي نقاكي تصوري هالدعاية. ما لقى انوثة غير عندك نجوى كرم؟ عم بتصوري دعاية الشامبو فهمنيها، بس العالم اللي ورا الشاشة شو ذنبهم؟ شو ذنبهم؟ قولي حل واحد قتلتيها للمرأة هي عم تحضر. عاد يشتروا، ايه ما عاد يشتروا. قولوا لي وين المقطع الجذاب حتى يشتروا الشامبو؟ يعني قولي لي، قولي لي. خلصنا دخنتوها.